السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله في هذا ليكزارسيس هذا غادي نشوفوا اللوا بينوميال ونشوفوا امتى كنعرفوا اننا غنخدموا باللوا بينوميال. دونك اول حاجه نشوفوا شنو عندنا في هذا ليكزارسيس. دونك عندنا واحد واحد الصندوق فيه 5 الكواري حمرين وفيهم الارقام. هاد الخمسه الحمرين فيهم 3 الرقم ديالهم 2 و2 الرقم ديالهم 1، وربعه الكرات بايضين 3 منهم الرقم ديالهم 2 ووحده الرقم ديالها 1. قالك اون تيغ 3 بول سيمولتانيمون، اذا نخدموا بالسي. دونك اول حاجه نكالكوليو كاردينال دو اوميغا. كاردينال دو اوميغا هنا غناخدو، قالك اون تيغ 3 بول، اذا سي 3 من 9 نحسبوها هي 84. ليفينمون ا، دونك هاد لا كيسيون ليفينمون ا قالك ليفينمون ا هو لي 3 بول تيغي سون دو ميم كولور، اما يكونوا. دونك دابا هنا كيدوي على لي كولور، ما كيدويش على الارقام. متفقين؟ اذا هنا قبل انا ما ندير هادشي غنتفادى هادشي كامل وغندير واحد الحاجه كنديرها انا بعدا. دونك ناخدو الصندوق اللي عطاونا هما. اذا عطانا غوج الرقم ديالها 2، غوج الرقم ديالها 2، غوج الرقم ديالها 2، وغوج الرقم ديالها 1، وغوج الرقم ديالها 1. وعطانا بلونش الرقم ديالها 2، بلونش 2، وبلونش 2، وبلونش 1. هادو هما لي بول. وكنزيد معدي انا واحد 2 لوغن اخرين، 2 صنادق اخرين، واحد خاص غير بالالوان، يعني فيه 5 غوج وفيه 4 بيضين، وواحد خاص غير بالارقام. علاش؟ باش ما يطلب لي هو الارقام نمشي للصندوق الخاص غير بالارقام. اذا هنا اش غنقول؟ هنا عندي شحال من رقم؟ رقم 2، 2 2 2 2 6 هي هادي، ورقم 1 عندي 3. اذا ملي غنجي ليفينمون ا قال لك لي 3 بول تيغي سون دو ميم كولور، اذا غنمشي هذا اللي خاص بالالوان. هذا اذا ما عندي ما ندير بالاخرين غنمشي اللي خاص بالالوان. اذا غنجينا اما يكونوا 5 حمرين و 4 بيضين. سمحوا لي هنا غنهزو حنا 3. دونك اما 3 حمرين ولا 3 بيضين، يعني بي دو ا ايكالا كاردينال ديال ا سور كاردينال اوميغا هي سي 3 من 5 بلس سي 3 من 4 على 84. 5 سي 3 هي 10 زائد 4 سي 3 هي 4 على 84 هي 14 على 84 هي 1 على 6. ليفينمون بي قال لك لي 3 بول تيغي بورتون لو ميم نومبر. اذا غنمشي دابا للصندوق اللي خاص بالارقام، يعني ميم نومبر، اما غتكونوا 3 جوجات و واحد منهم 3، يعني بي دو بي ايكال شحال عندي من رقم 2؟ عندي 6، يعني سي 3 من 6 بلس عندي من رقم 1 عندي 3، 3 من 3 على 84 هي 20 زائد 1 على 84 هي 21 على 84 هي 1 على 4. دابا سي. دونك هنا لي بوسيبيتي اللي كاين هنا باش يكون غوج وعندهم ميم نومبر، اذا غيكون اما غوج 2 غوج 2 غوج 2، و يقدر يكونوا بلون 2 بلون 2 بلون 2. دونك بي دو سي هي غوج 2 غوج 2 غوج 2 هي سي 3 من 3. عندنا غير 3 الكرات الرقم ديالهم
جوج هما حمرين بلوس عاوتاني عندنا 3 الكرات الرقم ديالهم جوج هما بيضين، سي 3 من 3 على 84 إيكالا هي 2 sur 84 اللي هي 1 sur 42. La question 2. La question قال لك on répète هاد l'expérience précédente 3 fois. Donc il faut انت كتسمع هاد on répète l'expérience précédente مثلا 3 fois 4 fois هذا كيتسمى لوا بينوميال. هاد لوا بينوميال انت خاصك تجبد واحد لي كاركتيستيك ديالو، واحد المميزات ديالو. شكون هما؟ خاصك تجبد ان ديالو وتجبد بي ديالو وتجبد كا. اذا اول حاجه غنعطيكم القاعده ديال لوا بينوميال. دونك لوا بينوميال هي هادي نكتبوها دابا هنا، هي بي دو اكس ايكال كا هي سي كا ان fois p à la puissance k fois 1 moins p à la puissance n moins k. هذه هي القاعده. يعني خاصك تجبد بي شحال كتساوي وتجبد ان شحال كتساوي وتجبد ك شحال كتساوي. متفقين؟ اذا هنا رجعوا دابا للفراز اللي عندنا باش نجبدوا منها هادشي اللي قلنا. قال لك اون ريبيت هاد ليكسبيريونس بريسيدونت 3 فوا، يعني ان ايكالا 3. هذه بعدا لا كيسيون كنا 2 n égale 3 et قال لك 3 fois avec remise dans l'heure. علاش remise dans l'heure ماشي n؟ يعني كنرجعوا للصندوق باش ليكسبيريونس الاولى ما تاثرش على ليكسبيريونس الثانيه وما تاثرش على ليكسبيريونس الثالثه، يبقى زعما كل واحد يجي يدير الدور ديالو. دونك هنا dans l'heure de 3 boules tirées. اذا هنا غناخذ 3 ديال الكواري après chaque tirage, et on considère la variable aléatoire x qui est égale au nombre de fois de réalisation de l'événement A. شافقين؟ إذا هنا قال لك déterminer، donc هنا جبدنا n وقال لك l'événement A يعني P égale à P de A. قال لك la question A déterminer les paramètres de la variable يعني les valeurs de x. les valeurs de x. les valeurs de x راهما دو k حيت x غتكون هي k، راه قلنا p de x égale k. دونك هنا غنديروها هي x راه هي k، دونك x شنو كيفاش كيكونوا لي فاريابل؟ هي 3 منين جبنا 3 هي هادي هو n هي 3 وكنبقى غادي هابط حتى لواحد حتى ل 0 هي 3 2 1 0. هادو هما لي فاريابل دو الاكس. اذا هنا لقينا هادي نشوفو بي قال لك بي دو اكس ايكال 1. دونك هنا هاد لا كيسيون دابا ولات سهله. اذا غنديرو سي كا هي 1 ان هي 3 بي هي بي دو ا هي 1 سور 6 فوق هي 1 وهنا هي 1 moins 1 sur 6 à la puissance 2. علاش 2؟ حيت 3 moins 1 ونحسبوها هي 3 fois 1 sur 6 fois 5 sur 6 2 au carré اللي هي 1 sur 2 fois 25 sur 36 اللي هي 25 sur 72. دابا غنشوفو P de x égale 2. D'abord, on remplace au 2 à la puissance 2 fois 1 moins 1 sur 6 à la puissance 1. Et il y a 3 fois 1 sur 36 fois 5 sur 6. On a une simplification. Et attaque, on a 3 مع 3 بقى تحت 2 هي 5 sur 72. دونك هنا ليكزارسيس سهل. هنا انا غندير لكم انا بارفوا كيطلب منك ليسبيرونس بارفوا عشان فاريونس. اذا نكمل هنا عندنا كيسيون زايده نحيدو هذا ما عندنا ما نديرو به. ليسبيرونس ديال الفاريابل اليتوار عنده قاعده، يعني ما نحتاج ندير لا طابلو لا والو. اذا او دو اكس
égale à n fois p. الفاريونس تاو عنده قاعدة ديالو هي v de x égale à n fois p facteur 1 moins p. و l'écart type بحال الآخر دونك l'écart type هي غاسين ديال v de x. دونك هنا كيبقى التطبيق عددي، عندك n عندك p غتعوضهم صافي وغتصاوب التمرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.